السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم أمل ياسين من قناة أكلات أطفال. النهاردة إن شاء الله هنعمل مع بعض شوربة الطماطم لتقوية المناعة عند الأطفال، وكمان بتعالج البرد والكحة وتطرد البلغم، وكمان بتفتح الشهية. يلا نبدأ. المقادير: عندنا طماطمية واحدة أنا قشرتها وهقطعها بقى مكعبات وهحطها في الكبة، وهضيف عليها معلقتين من البقدونس وفصين توم وربع جزراية متقطعة ومتقشرة، وهحط عليهم كمان رشة من الجنزبيل ورشة من الكمون ورشة من الملح، وهطحن كله مع بعضه في الكبة كويس جدا. هجيب بقى حلة واحطها على النار واحط فيها مكعب زبدة، وبعد ما يسيح هحط بقى الخليط اللي احنا عملناه، وهضيف عليه كوباية مية سخنة، وهقلب الخليط وبعدين هسيبه يغلي. كده بقى تمام. هصب بقى في طبق. لو الطفل مش هيشرب شوربة ممكن تضيفي عليها لسان العصفور او شعرية او رز، اي حاجة. انا كده خلاص خلصت. يا رب يكون الفيديو عجبكم. ما تنسوش تدعموا الفيديو باللايك وتشتركوا في القناة. السلام عليكم.